28 شهر حبس، 3 قضايا و4 مستشفيات، حكم بالمؤبد، نقد وإعادة محاكمة، ثم قرارات إخلاء سبيل في ظل ثورة ومجلس عسكري، ثم زمن الإخوان، وحتى ما نحن فيه. مياه كثيرة جرت في النهر، ولا زال مبارك وأخباره يتصدر المشهد. وفي ظل ظروف سياسية بالغة التوتر، جاء قرار إخلاء سبيل مبارك نهائيا لا يجوز الطعن عليه، وذلك على ذمة كل القضايا المتهم بها، وكان آخرها مؤسسات وهي كان يقضي على ذمتها فترة الحبس الاحتياطي. وكان قبل يومين قد صدر له قرارا بإخلاء سبيله على ذمة قضية قصور الرئاسة، وقبل أشهر أخلي سبيله أيضا على ذمة إعادة محاكمته في قضية قتل المتظاهرين. هذا هو الموقف القانوني لمبارك الذي أن إخلاء سبيله لا يعني براءته، فلا زالت المحاكم تنظر قضاياه، وبناء عليه صدر له قرار منع من السفر ووضعه تحت الإقامة الجبرية حفاظا على حياته وعلى السلم العام. الرئيس الأسبق من المتوقع أن يخرج غدا، ومن المرشح أن يستضيفه المركز الطبي العالمي. قرار إخلاء سبيل مبارك ربما أثار استياء الكثيرين ولاقى ترحيبا من آخرين، ويرى البعض أنه قد يثير أزمات داخل مصر وخارجها، لكنه في النهاية القانون الذي لا يعرف السياسة.